السلام عليكم، مرحبا بكم عند زينوبة. اليوم جيتكم بأول يوم تاع شهر رمضان، جيت نتقاسم معاكم كامل واش طيبت هذا النهار. نبدا لكم بالشوربة. هاد الشوربة نحن نديرها شوربة سريعة بنينة مفيدة وتنجح 100%. ما كاش كيفاش ما تنجحش. هاد الشوربة ماشي اللي نديروها في دارنا، حنا شوربة فريك نديروها بلا الخضار، ولكن انايا ملي ولاو عندي الولاد قررت اني نديرها بالخضار. جربتها وعجبتني الصراحة. نبداو في القدرة، ندير شوية زيت، ندير السمن، مغرفة ولا زوج تاع السمن مع الزيت يخرجوا عليها. نحطهم يسخنوا مليح حتى تدبل، حتى تذوب لي السمن. ونحط اللحم ديالي يتقلى. هنايا انايا عندي اللحم ودجاج دي مورسو تاع اللحم مع الجنيحة تاع الدجاج مقطعتهم على زوج باش يعطوا البنة احسن. هنايا بعد ما سخنت لي الزيت ديالي ودابت السمن، نحط الدجاج واللحم نحطهم يتقلاو مليح. بصح لازم كي نقليهم يكون نخلي لو فون هذاك بغان، نخليه مارون باش نعرف باللي تقلاو مليح. نجي لهنايا للخضار ديالي. الخضار كيما راكم تشوفوا، عندي البصل، عندي الكرافس هادو كون ترونش. ما عنديش تاع لي برونش، عندي الاخر. عندي زروديه، قرعه، طوماطيش والحشيش. كيما راكم تشوفوا نقطع كلش كبير باش ما يتبحروليش في القدره. الزروديه قطعتها غير على زوج، البصل قطعته على 4، طوماطيش على زوج برك، والقرعه ولا الكورجات كيما راكم تشوفوا خليتها الحبه على زوج. الليغوم ديرو على حسب القدره ديالكم اللي شحال ترفد. انايا درت وحده كبيره ما نكذبش عليكم باش ناكل فيها يومين 3 ايام، ماشي كل يوم ندير شوربه في رمضان. هذا هو السالغي، هذاك هو الكرافس اللي قلت لكم عليه. حطيت البصل ديالي كامل، الخضار ديالي حطيتهم، ولا ربطه تاع حشيش حطيتها هكذاك وربطتها بالخيط. نحط كامل الخضره ديالي ومع الحماصه. بالنسبه لي زيبيس، عندي الفلفل العكري اللي هو فلفل احمر مغرفه كبيره، مغرفه راس الحانوت، شويه فلفل كحل، ونص مغرفه تاع النعناع اليابس. نحط كلش يتقلى، لازم يتقلاو مليح ويذوبوا، والخضره هذيك طيب غير في الماء ديالها. هنا نجيكم للدوزيام بلا راني نوجد لا ماريناد تاع الدجاج هذايا يعني حنديرو في الكوشه، نديرو تقدروا تقولوا الدجاج في الفرن، دجاج محمر. انا باش نماغينيه الصراحه هذه هي اجمل واروع تتبيله تقدر تكون للدجاج بدون منازع. لا موتارد 2 3 كويير دو موتارد. شوفوا لا موتارد وين يكون الدجاج تكون لا موتارد غير ما تخافوش. 2 3 كويير دو موتارد. هنايا واحد المغرفه تاع توم ناشف. هنايا الكوري كميه زوج مغارف ولا تاني يمشي مليح مع الدجاج راكم تعرفوا. شويه تاع الزعتره، هذيك زعترة. ونزيد كوميم ميم درت الثوم يابس، ندير الثوم فخي 4 سنينات، والملح طبعا. هادو ما نماغيني بهم كامل. هاد الدجاج راهو كمية شوية كبيرة، ماشي غير لليوم. بنات انايا ماشي كل يوم في رمضان نطيب، ما نكذبش عليكم، نطيب ونطرافيكي كيما هاد الكمية تاع الدجاج نطيبها كامل اليوم باش اللي يبقى لي الغدوة ان شاء الله نعاود ندورو كغاتا، ندورو كيش نفتتو باش كي نسحق ما نعاودش نطيب الدجاج من دار وجديد، يكون عندي الدجاج طايب صافي. هذا ناكلو نص اليوم ونص غدوه ان شاء الله نديرو غراتان ولا نديرو كيش ولا واش نديرو هكذا باش تكون وصفه تسحق الدجاج ماشي كل وقت نطيب. انا زدت شويه دو بوري دو طوماط في لا ماريناد ديالي على جال اللون، باش يتحمر لي مليح باش يتحمر مليح يجيه لون شباب حمر. هنايا جبت لو بلا ديالي اللي نديرو فيه البزديغون باش ما نبقاش نخلط في يديا. تشمر على يديك وتبداي تماغيني فيه. انا ما نقدرش نشمر باسكو متحجبه، ما نقدرش نبقى نطلع في يديا، مي كل وحده تخدم كيما يساعدها. كامل لي مورسو دو بولي ديالك تشربيهم بهاد لا ماريناد
حتى تكمل كامل. هاي الكميه كملت كامل. هنا واش نجي ندير لمسه اخيره هي شويه تاع الكاتشوب. كيما راكم تشوفوا غير شويه من الفوق. اللي ما عندهاش كاتشوب شويه طوماط كونسونطري تخلطها في الماء وديرها من الفوق، غير على جال اللون والقرمشه باش هذيك تجينا نكخوت من الفوق وتعطينا اللون. هذا هو لا باز تاع لا مارينات ديالي. انا هكذا نديرها وعمري ما نبدلها. قطره ما ندير لهاش يا البنات وبالو هكذا، وراهي رايحه تطلق العصير تاع الدجاج يطلق بزاف الماء صافي. ما نسحقولهاش الماء نهائيا. بصح بالشرط باش ما ديري لهاش الماء لازم نغلفوها بابي كويسون بابي الومنيوم، غلفيها وتروح هكذاك للفوق. انايا هنا كنا الصباح غلفتها وحطيتها في فريجيدار، كي لحق الوقت شعلت الفوق دخلتها ديريكت. كيف هنايا جيت نصوتي شويه تاع لا ريكوفيرت، شويه تاع لوبيا ماشطو. راكم تشوفوا قطعت البصل كميه مليحه. انا نحب البصل مقلي في مقله. هاد المقله ديجا كنت قاليه فيها اللحم مرحي اون غوسيت وحده اخرى، ما غسلتهاش باسكو كانت ديجا فيها البنه. درت فيها شويه تاع الزيت ورميت فيها البصل كيما راكم تشوفوا نقطعوا الشرائح وكميه كيما تحبوا قد ما كان البصل تكون بنينه. هنايا عندي زعتره، ما درتش الورق، درت غير ما درتش الاغصان، درت غير لي فاي هذوك الصغيرين. زعتره، ملح، فلفل كحل، يروح يدبل بلا عقل فوق النار. وليت لي الشوربه ديالي تعرفوا واحد الريحه ما راكم باينه. نحي كامل لي ليغوم هادوك. شوفوا الطرامه ما درت لهاش، طابت غير في الماء ديالها. كنشوفوا لي ليغوم طابوا الزبده. نحي كامل لي ليغوم هادوك دياولي نصفيها، نخلي غير اللحم والحميصه وشويه تاع لاصوص للداخل. هذا واش نخلي بعد ما نحيت كاع لي ليغوم دياولي كيما راكم تشوفوا. هاوليك واش خليت غير هذاك الفون خاطر وبنين. الخضره ديالي رحت كامل درتها بيغي، رحت كامل رحيتها كيما راكم تشوفوا، رحيتها ورجعتها داخل القدره ديالي. كاين اللي يمرق ويخليها طيب ومن بعد ينحي ويرحي ويرجع، وكاين اللي وكيما انايا نرحيها مع البدايه، نخليها طيب غير في الماء ديالها ونرحيها. بعد ما رحيتها زدتها للقدره، نزيد لها الماء سخون يغلي، الماء على قيس الخضره اللي عندك، ولازم يكون سخون والتمرق مره واحده، ماشي نمرق شويه ومن بعد نقصت نزيد شويه ما نو، ما سخون والتمرق ضربه واحده. هكذا راهي ديجا، هكذا راهي ثقيله، راهي ما شاء الله. نرجعها فوق النار. نو، زدت لها الكونسونطري دو طوماط وزدت لها لا بيوري دو طوماط. هنايا ما بانتش الكونسونطري، لا بيوري بانت غير الكونسونطري. زدت لها الطماطم المصبره ونرجعها فوق النار. هاد دركا كانت نار قليله مع الاول كي طابت الخضره، دركا نقدر نزيد لها في النار. هنايا الفريك ديالي غسلته مليح مليح، راكم تعرفوا معمر غبره، غسلي وعاودي 10 مرات قليل. نزيدو في القدره ديالي ونقص لها ونخليها طيب في غردها. ولينا للوبيا تاعي، هذاك البصل اللي حطيته يتقلى غير بالفلفل الكحل والملح والزعتر. هاهي او طبعا هذاك البصل نزيدو لا ريسيفور ديالي، نزيدو لوبيا مشطو ديالي. هاي اللي تكون طايبه، اللي تحب تغليها، اللي تحب تفورها، اللي انا درتها كونسيرف. كل وحده دير واش يهواها. زدت ملحت قد اللوبيا، يرجع كلش فوق النار هاديه. كي يقرب وقت الفطور باش نشعلو، انايا دركا وجدتها برك. هاي ليك الشوربه ديالي بعد ما وجدت عودتها باين باللي بنين. هاي ليك الشوربه، ما راهيش مزيته بزاف، راجل ما يحبش لي دام بزاف. شابه حمراء، ريحتها تشهي. هاد المونتاج اللي نديروه مور ما كليتها جات الصراحه ما شاء الله. نزدت لها قرن تاع الفلفل الحار كي مور ما طفيت عليها باش ما يتلقليش، خاطرش انا ولادي ما ياكلوش الحار. وهنايا نقطع لها الحشيش ولا القزبر، كل واحد كيفاش يقول له. نقطع لها القزبر ونزيد لها يا البنات ضروري النعناع اليابس. النعناع اليابس قد ما درتي قد ما تجيك شربتك بنينه. هنا كان الفريك طابع، كنت حاطه الفريك هاو نعناع يابس، نرحيه لداخل، نكرازه بين يديا
والشوربه ديالي راهي واجده، نحطها تتقعد حتى للفطور ان شاء الله. هذه هي جات ما شاء الله. للديسير ما درت غير الفلون، راكم تشوفوا فلون فاني شوكولا. نهار تكون عندي الشوربه ويكون عندي طياب تاع الشوربه وتكون عندي طياب تاع دوزيام بلايتو، الديسير ما نديرش حاجه، سوا لي دي فروي ولا فلون على ليميت، حاجه خفيفه خفيفه باسكو ما نقعدش نهار كامل في الكوزينه. نهار ما يكونش عندي شوربه، نهار كيما غدوه من داك ان شاء الله تكون عندي شوربه واجده صافي، نقدر ندير ديسير، نقدر ندير دي سالي اي تو، ماشي كل يوم نطيب انا يا البنات. هنايا الفلان الاول فاني كنت درتو، الدوزيام الشوكولا درت دوغو. كما راكم تشوفوا ريت تاع حليب في زوج ساشيات تاع الفلان، يروحوا يغليو يتخلطوا مليح، يروحوا يغليو. مور ما يغليو نفرخهم يبردوا يروحوا الفريجيدار. هذاك تاع لافاني درت له دو ترونش دو بانان. هذا تاع الشوكولا كما راكم تشوفوا نرحيلو غير شويه تاع شوكولا من الفوق. هذا ما كان تاع تاع البنان نزيد له شويه تاع الكراميل. هذا تاع الكراميل، هذا الكراميل يبان هكذا ومن بعد يذوب كامل، من بعد يطلق روحه ما يبقاش هكذا كحل فوق فوق الاخر. المهم يا البنات هذا هما الاطباق اللي طيبت معكم اليوم، خفيف ظريف ساهل ماهل. هذه هي الشوربه ديالي بنينه، سي دوماج الكاميرا ما راهيش تبين مليحه مضبابه، يمكن من لا فابور. هاوليك الدجاج ديالي جاي شهي حميمر بالطبع، اللوبيا هذيك مع شويه حار. هاوليك الفلون اللي درت لكم، هاملك شويه تاع الشوكولا ساهل ماهل ما فيه الحليب. هدايا كان عندي طاجين طاجين الحلو، لحم الحلو بلا لحم، كنت طيبته دوك نحط لكم الوصفه تاعو مازال ما حطيتهاش. هذه هي البنات، شويه تمر شويه زيتون رمضان ضروري، شويه مكسرات للسهره. كان هذا هو الفيديو تاع اليوم، صحه فطوركم، ونتلاقاو غدوه ان شاء الله في الكوزينه واش ندير. او جاولي دي سرق الفلون، باي باي وقت الاذان، صحه فطوركم.